امازون بتسوي تلفزيون. هواوي يمكن حصلت حل يخليها تدخل السوق الامريكي بشكل افضل. ايضا ابل بتاجل موضوع حمايه الاطفال ومراقبه الصور. الحكومه الالمانيه تقول كلام جميل عن تحديثات الجوالات، والكلام للشركات اللي تنزل تحديثات لعامين او ثلاثه واكثر. وانا موجود في ميونخ وشايفين كثير سيارات كهربائيه، مو هذه ولكن كثير سيارات من المستقبل. وبسم الله الرحمن الرحيم نبدأ حلقة جديدة من الأخبار وين ما كنت حول العالم. أول شيء أكيد أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أذكركم بأنكم تتابعوني على مختلف المنصات، والأخبار بتجيكم وين ما كنت حول العالم بإذن واحد أحد. خلوني أبدأ بالخبر الأول ووجودي هنا في ميونخ. حاليا أنا موجود في معرض ال IAA Mobility، وموجود تحديدا مع شركة مرسيدس. يعطيهم العافية على حضوري معاهم، وأيضا يعطيهم العافية على السيارات اللي تم إطلاقها من خلالهم. يعني تخيلوا طلعوا بأكثر من سيارة جديدة، اثنين منهم كونسبت. نتكلم على كونسبت سيارة تخيلية، أكيد نتكلم على ال EQG، وأيضا المايباخ الكهربائية. يعني سيارة مايباخ كهربائية بمليون، شيء كويس. كنت شفته على السوشيال، لا وشفته أدهى من كذا. منظورهم للمستقبل، وأكيد فيجن أفاتار. اشياء كثيره غطيتها على السوشيال، شفتوني على ستوريات الانستغرام وستوريات السناب شات، وكثير اشياء حطيتها هناك. فتابعوني في كل مكان من مكان الحدث، واخر الاخبار تجيكم بشكل داعم. اهم شيء اقول لكم اياه عن نفس مرسيدس بنز، انه خلال السنتين الجايه بيطلقوا كم كامل من السيارات الكهربائيه، وايضا وعدهم للعالم انه في خلال كم سنه، 3 سنوات بالتحديد، حيكونوا يبيعوا من كل سيارتين سياره كهربائيه. فعندهم تغير كبير في قطاع السيارات. وفقا لتقرير ديجيتال ريز، المملكة تحقق المركز الثاني ضمن مجموعة ال20 في تقرير التنافسية الرقمية. وأطلقت هيئة الحكومة الرقمية أبرز الجوانب اللي أشار لها التقرير، وأنتم تشوفون هذه الجوانب أمامكم بالتفصيل على الشاشة. أول جانب هو المبادرات، ونتكلم عن بناء القدرات الرقمية وجذب الاستثمارات من الخارج وخلق الفرص الوظيفية. ومن الجوانب الأخرى التنظيمات والتشريعات، ونتكلم عن إنشاء هيئة الحكومة الرقمية والهيئة السعودية للبيانات والذكاء الاصطناعي واستراتيجية التحول الوطني. جانب آخر هو الاستثمار في البنية التحتية الرقمية، والتركيز على الاستثمار الأجنبي داخل المملكة وفوائده. وأخيرا إطلاق صندوق الاستثمار السعودي. وآخر جانب كان شركاء النجاح اللي ساهموا في الوصول اللي وصلنا له اليوم، واللي ما شاء الله هذول كلهم يشكلون جهات كثيرة تميزت في المجال الرقمي وأيضا في المجال الحكومي. جاني طلبات على ساعة ذكية أتمم اختبارات عليها، ساعة تاج هوير الذكية، وقاعد أتمم عليها الاختبارات. فأعطوني في التعليقات وش ودكم تعرفوا عنها، لأنه فعليا جميلة جدا من القدرات والخصائص اللي موجودة في نفس هذه الساعة. دراسة من جامعة نيويورك بالتعاون مع جامعة جرينوبل ألبس الفرنسية تقول أنه للأسف مستخدمين فيسبوك يتفاعلون أكثر مع الأخبار الكاذبة مقارنة بالأخبار الحقيقية. طيب تدرون أول شيء كم مرة؟ هنا الصدمة، 6 مرات أكثر. متخيلين؟ في الوقت اللي أنتم تتفاعلون مع خبر واحد صحيح، في 6 يتفاعلون مع أخبار مكذوبة. هنا أكيد أتكلم عن دراسة أكثر، ولكن أوضح لكم أنه كمان لي محتوى تقني على الفيسبوك، بل عندي صفحة فيها 1,000,000 فان على الفيسبوك بفضل رب العالمين، فتابعوني هناك. الدراسة أيضا استمرت عام كامل وغطت أكثر من 2500 ناشر أخبار، والنتيجة ذكرتها لكم مسبقا. متحدث باسم الفيسبوك أكد أن الدراسة ما ركزت على الوصول اللي هو الريتش، بل ركزوا على التفاعل الانجيجمنت. الوصول هو مقياس لأنه في أكثر من سبب ممكن يخلي المنشور يعرض قدامكم، لكن التفاعل هو المشكلة، سواء إعجاب أو تعليق وإعادة نشر، لأن كل هالأمور تساعد في نشر الأخبار الكاذبة. يا ليت نحذر أكثر من الأخبار الكاذبة ونوعي اللي حولنا بخطرها، لأنه دائما تأثيرها مضر لنا ولصحتنا وأخلاقنا وبرضه لأوطاننا. متشوق لرجعة الرياض، وكمية التقنية اللي بوريكم إياها، منها الكلب الروبوت اللي ما أدري إيش أقول، يعني هو كلب هو روبوت ذكاء اصطناعي، وكمية تقنية مو طبيعية فيه. فتابعوني أول بأول بإذن الله وتشوفوا كل جديد. أمازون تستعد تدخل سوق التلفزيونات، وأتكلم عن تلفزيونات بأحجام 55 وال75 إنش. بالطبع أليكسا وخدمات أمازون المختلفة بتكون موجودة بشكل أساسي في هذا التلفزيون. تلفزيون أمازون، وعلى الأقل في البداية حيتم تصميمه بالكامل من خلال TCL، عارفينها شركة التلفزيونات. لكن المعلومة هذه لسه تحت التأكيد، لأنه في إشاعات تقول أنه أمازون أصلا شغالة بنفسها على الموضوع بالكامل، عشان هي كعملاق تسوي كل حاجة بنفسها. طبعا لمعلومات مسربة من داخل أمازون، فهم يطمحون أنهم يدخلون هذا السوق بقوة، وعينهم على شركات زي سامسونج وال جي. بس يعني معقولة أمازون تقدر تفوز بمنتج من عندهم تلفزيونات تنافس الكبار اللي عندهم تاريخ كبير؟ يعني لاحظنا
في اللوحيات قدروا ينافسوا بس ما صاروا في الصدارة. طلعوا مجموعة أجهزة كويسة بس ما صاروا في الصدارة. فأنتوا وش رأيكم؟ قولوا لي في التعليقات. مراجعة أجهزة سامسونج، الفليب، الفولد، الإكسسوارات الكاملة، الساعات والبادز 2 كلها جاية أو تلاقوها الحين موجودة على القناة. خليكم متابعين ومشتركين، ونهاية الفيديو بوصلكم لهم بسرعة. الحين خلينا نتكلم عن أبل اللي تأجل خاصية حماية الأطفال واللي تكلمت عنها في حلقة ماضية، وفكرتها أنها ومن خلال الذكاء الاصطناعي بتبحث عن المحتوى الموجود في الآي كلاود تبعكم، ويقدر الذكاء الاصطناعي يفرق بين الأشخاص الكويسين والأشخاص اللي ممكن يكونوا خطر على الأطفال. أبل تقول إنه هذه الخاصية اللي بوسعها حماية أطفالنا وتقليل خطر التحرش فيهم راح تتأخر عدة أشهر، لأنهم استمعوا للجمهور وللمختصين والباحثين وجهات عدة، وجمعوا معلومات أكثر، وقرروا يدرسون كل الفيدباك والنصائح والتوصيات اللي وصلتهم منهم ويشتغلون على الموضوع أكثر بحيث يتم تقديمه مستقبلا بشكل أفضل وأكثر، وما حددوا متى هذا المستقبل. توقعت انه كان عينهم على اطفالنا يعني وعلى الحمايه، بس يعني كمان وش رايكم انتم بهالخطوه؟ عن نفسي بصراحه مره كنت مبسوط انها بتطبق. قبل فتره سالتكم وكثيرين منكم كانوا ضد هذه الفكره. هل تتوقعون ابل بتضبطها بشكل مناسب للجميع وممكن تغيرون رايكم او لا؟ اخ عزام على فيديو تقنيه الفولتي يقول الله المستعان، استغرب تشرحها للايفون ولا تشرحها لمستخدمي الاندرويد. وقت الفيديو يا عزام لو شفت نفس الخاصيه ذي الواي فاي كولينج وايضا الفولتي، الاثنين هذول ما كانوا موجودين من كل المشغلين. خلينا بعد من الصوت اللي هنا. ولازم اوضح انه شركات صناعه الجوال تتفق مع شركه الاتصالات، وايضا يحاولوا يجيبوا الخدمه واحده او اثنين للدوله، وايضا بعضها يكون برسوم وبعضها يكون بلاش. فالموضوع اكبر من انه شرحته على جهاز ولا لا، لانه وقتها بالفعل كانت موجوده فقط على الايفون. الاخ سعودي تك مو معجبته سامسونج سيرو، يقول باختصار ثقيله، تقطع كثير، تعكس اضاءه الغرفه عليها، والتطبيقات مو معدومه ويحس ما لها داعي. معليش، ولكن انا صناع المحتوى وكثير من المشاهدين يتفقوا بأن المحتوى الطولي هو المحتوى اللي قاعد يستمر. ففكره من سامسونج تنطبق على سيرو اللي هي محتوى بالطول يمديكم تشوفوه براحتكم مع ابقاء المحتوى العرضي، لا هذا شيء مره حلو وفكره تستحق الاحترام، ومنها نشوف اذا بتطبق ولا لا. فشكرا على تعليقك، ولكن اشوف في ناس اكثر عجبها متهم هذه الشاشه. والاخ ابراهيم ايضا يسال، اخ فيصل وصلني ايميل من سامسونج كومباني على اني ربحت قيمه ماليه، يسال هل هذا شيء منطقي؟ ابدا مو منطقي. ما دام سامسونج ترسل ايميل تقول انك ربحت، انسى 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 هذا الموضوع. الله يعين يا رب ويعوضك خير. خلينا نتكلم على هواوي ومشكلتها. هواوي ممنوعه من شراء اجهزه او قطع لها علاقه بالجيل الخامس من امريكا، وكمان ممنوعه انها تشتري قطع واشياء تساعدها في انها تستخدم اجهزه من عندها تدعم الجيل الخامس. يعني امريكا قفلوا مره على هواوي، وصار حتى صعب يسوون اجهزه جديده بمعالجات جديده، لانه اغلب المعالجات الجديده كلها تدعم الجيل الخامس. طبعا ايش الحل؟ هنا يجونك المحامين الفنانين اللي يعرفون يطلعون الثغرات. طبعا تفاصيل راح توضح اكثر مع الوقت، فلذلك بعطيكم من التسريبات وراح اختصر. ببساطه هواوي بتاخذ معالجات قويه من كوالكوم لكن بدون دعم الجيل الخامس، ومو عيب، الجيل الرابع مو مقصر معكم، اموره طيبه. الطريقه هذه بتسمح لهواوي بانها تنزل اجهزه بميزانيه عاليه في الاسواق الامريكيه، ويمكن بمعالجات كوالكوم 3 ثمانيات او غيره بدون مشاكل. اخر الاشاعات تقول انه الميت 50 برو او حتى البي 60 برو بينزلوا بمعالجات الكوالكوم 898 اللي تكون تدعم الجيل الرابع اسف مو الخامس، الرابع فقط. وكذا يمكن هواوي تقدر توصل لحل مره بطل، واشوفها فكره ذكيه يمكن تساعد هواوي بانها ترجع للسوق الامريكي وترجع للسوق العالمي بشكل كويس، وعلى الاقل بشكل مؤقت قبل ما يحقق الجيل الخامس انتظار كبير جدا. لكن يظل موضوع جوجل هو اللي استنى له حل مره قوي، وان شاء الله انه بيصير خلال الايام. الحكومه الالمانيه تقول كلام جميل جدا، كل الشركات حقت الهواتف الذكيه المفروض انها تدعم اجهزتها بتحديثات لمده 7 سنوات على الاقل. الاسباب من وجهه نظرهم منطقيه، ودائما احنا نقولها، مو الكل يبغى يشتري جهاز ويغيره كل 2 و3 سنوات. في اشخاص تحتفظ باجهزتها لوقت طويل جدا، وانتم دافعين فلوس، فليش ما جهازكم يعيش معاكم فتره طويله؟ ابل ممكن حاليا تكون هي اقرب شيء للوضع اللي تبغاه الحكومه الالمانيه، ففعليا نتكلم على اجهزه يجيها تحديثات لحوالي 6 سنوات، وهذا امر كويس من جوالات وايضا حتى من اجهزه الماك.
الحين بالنسبة لوضع أجهزة الأندرويد فللأسف يبي لها شغل كثير. معظم الشركات تعتمد 2 للتحديثات الكبيرة وبعدها 1 أو 2 زيادة للتحديثات الأمنية. جوجل وسامسونج هم أكثر 2 يعطون فترة، أما الباقيين للأسف مو مرة كثير. الحين لو تكلمنا 7 سنوات أشوفها فترة طويلة، ولكن حكومة ألمانية على طلبها. أنتوا إيش رأيكم؟ هل تشوفوا هذا الأمر منطقي؟ ولو تكلمت عن واحد من أهم الأنظمة نظام ويندوز، فإيش الوضع اللي قاعد يصير في ويندوز؟ أعطوني في تعليقاتكم الموضوع من زاويتكم لويندوز ولا الأندرويد، وأكيد بعطيكم الخبر في الحلقات الجاية، وبشوف من المختصين من نفس الشركات هم إيش رأيهم بهالفكرة. السيارة اللي موجودة هناك يمكن تشوفوها سيارة قطع جزئيا وبس، بس كمية العلم والمعلومات اللي أخذتها من هذيك السيارة شيء مو طبيعي. أكيد شفتوه على السوشيال، وتراني مثبته عندي على مختلف المنصات فتابعوني عليها. ودائما أقول من وين ما كنت حول العالم، نهاية الفيديو كل فيديو الله يعطيكم الصحة والسعادة، ودائما إن شاء الله أنتم في خير، وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا يفوتكم حطوا لايك سبسكرايب، تكونوا معي في طول الحلقات. والله يعين يا رب العالمين. نشوفكم على خير، على السفر قصدي. الله يا رب ييسر. أشوفكم على خير إن شاء الله.